السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد أصحاب أجمعين. مرحبا بكم في النهار الجديد وفيديو جديد. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. كنتمنى تكونوا كتوجدوا الموسم الدراسي الجديد، ان شاء الله تكونوا مستعدين. الوليدات اللي عنده شي وليدات الله يخليهم ليه، اللي ما عندوش الله يجيبهم ليه، والله يصايب لكل واحد. وكنتمنى ما تبخلوش علينا بال like وال partage، وجزاكم الله الف خير. بارطاجيو بارطاجيو وبارطاجيو بارطاجيو، ولا جينا نهضروا على هيطوكيه وبارطاجيو. اول حاجة قبل ما نهضروا عليها كنتمناو الشفاء العاجل الاخ الخزان ان شاء الله، والله يشافيه ويعافيه، الله يشافيه لميمته، والله يشافي جميع المرضى المسلمين، والله يشافي ومنع الله يشافيه حتى هو، الله يشافيه ويعافيه. اللي مريض الله يشافيه، واللي كيطلب شي حاجة الله يحققها ليه، والله يسهل عليكم كاملين. ايوا جينا نهضروا على منع والحياني. شتي داك النهار فاش جالس بارك تعاير امك وتعاير باك، شتي باك مسكين هذاك الكفات الشيب جاي عندك مسكين وظهره مقوس وما فاتكش، وصباطو مسكين متقوب وما فاتكش في السبيطارات يا الصقع. داك النهار شتي لا الوالدين صعاب يا الصقع، شتي ما فاتكش ومامتك ما فاتكش وما فاتك حتى واحد، صايبات لك الطحين ونقاتو لك على حقه وطريقه. صعيب اللي يعطيك شي حاجة في هذا الزمان، اللي يعطيك شي حاجة في هذا الزمان الله يكثر خير، وصايبات لك الطحين على حقه وطريقه يا الصقع. ونسيبتك كاع ما طلات عليك، بو بو بو. الله يشافيك الله يشافيك والله يشافيك، اللي مرض الله يشافيه. شتي هذاك داك النهار دافع الصدر تما قال المحلبه غادا قدامك كتمخط فيها وتتقول لك وعاير فمك وعاير فختك. وشتي هي ما جات تقول لك والبدبد، وانت جي تطلي على الطفل في سبيل الله، طلي عليه واخا غير اطلع كاع ما تجيبي دوانن بحال اللي جبتي لميمتك دوانن والعويصيرات والبيسك مشكيطويات، كيقولوا العيالات الكبار مشكيطويات. راه جي طلي عليه الصقعه. شتي فاش كنتي كتخدمي بيه تجلسوا تفرقوا في الدليليحات، تفرشخوا في الدلاحات تي وياه، او ديروا قطيبات. دابا ما عقلتيش على هادشي، ولكن لاش تمشي ديري عنده هو مرمي تما في السبيطار وعندك على مع الزرود يا مولات المحلبه غادا دافعه صدرك قدام كي بيبيه. ايوا لا مزيان بعدا مشيتي عند ميمتك وخديتي لها مشكيطويات وخطيتي ليها العويصرات وعطيتي ليها ريالات بوينينات خوخات فيفيحات، تبارك الله. الله يرضي عليك الله يرضي عليك ام الصدر. وما مشيتيش تطلي على نسيبك، كاع الناس جاو صوروا معاه وجاو جابوا له الطعام وجابوا ليه، قالت لك بنتك الشوربة قتلتنا بالضحك، الشوربة ولا الصوبه، وقالت لك غادي يديروا ليه واحد العملية فيها واحد الساعة راه طلع من البنجو، وهذاك غير تيو بنيتي داروا ليه باش يشوفوا يديروا ليه التحليله المعدة، ما هياش عملية راه حنا درناه ما مرة ما جوج، والله يشافي كل مريض. ما عليناش. شتي الصقع هي جالسة كتقول لك واجي نعاير امك وعايرتي امك وعايرتي باك، وهي دابا حتى واحد ما عقل عليك، عقلات عليك راه مشات عرقاتها تما الفريتو، مشات عند خديجة و طيبات لها كاع داكشي اللي عندها في الكوزينة ديال الخضرة تبارك الله، صايبو تما طبله معمره بالخضر تقول فيلم ديال قريش، كاع كلات الكفيتات تما عرقاتها جالسة تبارك الله قد بيبيه وجالسه شاده السداري كامل. اش غتجي دير عندك انت؟ ما عندكش الدجاج محمرة دايرين ليها كفيته ودايرين ليها الشليطه بالفلفله والشليطه بخيار، هي والزوج ديالها ودايرين ليها ما عرفتش داكشي. كاع ناديه قلات البطاطا اللي كاينه تما، واخا البطاطا غالية 160 كاع قليتيها البدوية تاكلها وناديه، وكاع داكشي اللي في المرشي قليتي لها تبارك الله، داكشي اللي تيعجبها سبحان الله العظيم. هادو اللي دافعين الصدر قدامهم بحال بيبيه تيعجبهم الزرود وامو زرود. اش غديري بنسيبك واخا طليتي راه الحياني ما يخليكش بلاش والبدبد وما يخليكش، راه عندهم بيبي واخا يعرفوا يسلقوا في الماء يحطوا لك، المهم عاد تاكليها تعرقيها. وامو زرود تقي الله وسير طلي على وليد على زوج بنتك، واخا طلي من الباب وتقولي ليه انا ومع السلامة. كاع ما تدي دوينينات، ما يخليوكش بلاش. راه واخا هكاك كرامه، يذبحوا لك شي بيبيه وغيسلخوها ويحمروها لك مع البطاطا وعاود تاكليها. ايوا سبحان الله. ايوا سيري سيري، ولكن انت ما عندك كسره دابا، ولا مشيتي صورتي غيقولوا لك الناس تستغلي، بغيتي تطلعي البزبوز. هادشي علاش ما مشيتيش الحاجة اللي ما فيهاش مصلحتك والله ما تمشي ليها. ايوا سيري، المهم اني مشيتي عند امك راه مزيان. امك بعدا كتوصك على ولدك، قالت لك خصك تتزوجي. اش غتزوجي؟ غتجيبي شي وحده تزيدي الخطية على الخطيه، واه وما قدو فيل زادو فيله. بركة، يلا تكافي مع ولدك، واخا ولدك واخا هكاك تيبان دريويش مسكين، ودريويش مسكين. داك النهار فاش كتقولي ليه يا راجل بنتي، يقول لك وميمه، ويبوس لك راسك ويحبك لك يديك، وجالسه شاده الدلاحه هي وياه. فرستوها، فرستو الدلاحه. القضية مني فيها مرض والسبيطار ما عقلتيش عليه وضربتي. لا لا لا، ماشي ما عقلتيش عليه، وصراحة عندك مع الزرود، عندك خصك تمشي تاكلي وتغداي وما دابا في السبيطار لاش غتمشي تيا تضيعي الوقت؟ خصك تمشي تاكلي تما وتزردي. ايه ولا حول ولا قوة الا بالله. تابعين البزبوز وموالين البزبوز. وسيري شوفي راجل بنتك، ها وراه اليوم الدنيا وغدا الاخرى. دراو دراو، وحتى هو شتي وشتي ومنعيشه شتي وشتي، ما بك هو اللي داير مسكين واقف معاك، وحبلو على راسو وقول له سمح لي ابا على داكشي اللي كنت ندير فيك، كنت نعايرك وكنت غضبان عليك. وحتى من الخروج اللي خرجتي قال لك كاع ما ديتي فيه، مشيتي طلعتي لطويني بيلا كاع ما سلمتي عليه مسكين. ولا الوالدين كما كانوا تيرجعوا الكبده هي الكبده. ودابا مول المحلبه اللي دافع المحلبه بديك الجلابه ها وجالسه تمخطش، قربت وجد لينا الرايب رمضان وشاده نص الداري وعاد تعلف المعدة عندها ما كتزكاش تبارك الله، وعندها الفم ماضي وعاد تسرط السريط والمريط وشي ما يشيط. واش غنقول لكم، القضية كطلعوا الادسنس الا ما كنتوش درتوها بالعاني، غدا ولا بعد غدا ترفضوا سديدراتكم عاوتاني وطويبله ديالكم وانتم سايرين ترجعوا. وسبحان الله العظيم، هاد الناس تيمرض لهم شي واحد واخا يوصل الموت تيرفضوا الكاميرا وصور. مهم حجه وزياره، استغل الفرص، واللي جا كلشي اللي جا عنده يشوفو. وقيلا ما بقاوش تيجيبوا لك ضوان والحليب. ومنع ومنع، اللي جا عندك يزورك وغادي يجيب معاه كاميرا يصور ال cadeau، هو يصور معاك فيديو. مهم قادي حاجة ما كاينش شي حاجة لله في سبيل الله. سبحان الله العظيم. وكل لعبه الادسنس ليا اليوم ليا ولا غدا عليك. ايوا هادي دير لك الودنين ودير لك الراس ودير لك النيف، وغدا رجع عند ميمه فرشخو في الدلاحه وجالسين شادين 2 كيلو د اللحم تا ويا تزلقوا في القطبان. هي دابا ما عقلاتش عليك وكانت تعيط يا وليدي الله يرضي عليك يا وليدي. ديك الساعة راه كانت تجمع في الفلاوس، تسجل في الفيديوهات، وهو التريكات الادسنس هو وحق الله ما بقى حتى حاجة في هاد اليوتيوب من غير نتوما. صافي، اول حاجة غتشعلي التليفون تلقى البدبد ونسابها وداك الشيء التريكه الاخرى ديال بلا ما نجبدوهم حتى هما، مسلسل لا ينتهي، او تابعه الزرود وتابعه الطويب. اللي ما عندوش الزرده ما عندها ما دير به، كاع الفقراء ما مهم تاكل السيدة تاكل. ويلا دوزو بخير، مع السلامه، الى الفيديو القادم، باي باي.